هاي، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كويسين وفي صحة كويسة. دلوقتي لو احنا ماشيين في الشارع وحد بيعطس جنبنا، دي معناها بالانجلش سنيز. سنيز سنيز، يعني هقول he is sneezing. he is sneezing. طيب، انا بدل ما يعطس جنبي وابتدي اقول يا ساتر يا رب وربنا يستر واللهم احفظنا واطلع اجري وبتاع، لا، عايزين نرجع كده لسلوكياتنا قبل الفيروس ده بشهر مثلا او شهرين، لما كان حد بيعطس عادي جدا وكنا بنقول له يرحمكم الله. فدي اقولها ازاي بالانجلش؟ هقول له God bless you. God bless you. God bless you. يبقى he is sneezing و God bless you. عايز انت تقول بقى اللهم احفظنا واعوذ بالله والحاجات دي، اقولها لك بالانجلش برضه، هي اسمها God forbid. God forbid. God forbid. اللهم احفظنا، اعوذ بالله، God forbid. God forbid. بس خلينا في God bless you، واتمنى لينا كلنا صحة كويسة وربنا يرفع عنا البلاء يا رب. شكرا، باي باي.